السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير يا ربي. اليوم بغيت نشارك معكم تيراميسو. كتعرفوها كاملين. ان غاتو اللي كيجي بارد، كان ما كيطيبش في الفران، كندخلوه غير للثلاجة. نبداو بالمقادير. اول حاجه كيف كتشوفوا عندي لو بسكوي على كويير اللي هما هادو. طبعا غادي نستعملوا قياسنا، نشوفوا من بعد شحال غادي على حسب لو مول اللي غادي نديرو فيه التيراميسو ديالنا. عندي بواط ديال الماسكاربون فيها 250 غرام. عندي 3 البيضات، فاني. عندي 100 غرام ديال سنيده، وإلا كاين لو سكر رو السكر الاسمر من الاحسن. هنا عندي الماء، جوج كيسان ديال الماء. خلطت معاهم نسكافي، قهوه سريعه الذوبان كيف ما كانت، ماشي بالضروره هذه. كتخلطوا معاهم واحد 4 ديال المعالق نسكافي. كتقال مزيان حيت فيها فين غنقصوا من بعد هذا البسكوي هذا قبل ما نستفوه. اول حاجه غنبداو بها، غادي نفرق البيض على الصفر باش نطرب البيض يطلع بحال الثلج مع نغيزه ديال الملحه. والصفر غادي نطربو مع سنيده مزيان حتى يطلع ابيض. ومن بعد غادي نزيد عليه الماسكاربون وانا كنطرب هو الفاني. بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه. كيف كتشوفوا انا قسمت، فرقت البيض على الصفر. دابا درت الصفر هنايا وغادي نزيد عليه السكر ديالي. الفاني نخليه شويه عاد نضيفو. دابا غادي نطرب هاد الخليط هذا مزيان حتى يبيض. من بعد نضيف عليه الماسكاربون وانا كنطرب. وابخي غادي نطرب البيض ديال البيض حتى يولي بحال الثلج، ونوريكم كيفاش غادي نجمعوه. بقاو معايا. كنطرب ديال البيض، يعني غنبقى نطرب حتى يضاعف شويه الحجم ديالو ويولي بيض، ونرجع معكم. بقاو معايا. فوالا كيف كتشوفوا ها هو البيض، الصفر ديال البيض مع سنيده طربوا مزيان. دابا غنضيف عليهم الماسكاربون وانا كنطرب. هانتوما نضيفو الماسكاربون. فوالا زدت الماسكاربون وانا كنطرب. هانتوما كتولي تكستشر شويه ثقيله. غنبقى نطرب مزيان حتى يتخلط ليا الخليط الاول اللي هو صفرت البيض والسنيده والماسكاربون، ونرجع معاكم. غنطلع البيض ديال البيض حتى هو تيولي مثلج، وعاد ديك الساعه غادي نبدا نضيفو بشويه بشويه على هذا الخليط هذا. بقاو معايا. كيف كتشوفوا انا طربت البيض ديال البيض مزيان حتى ولا بحال الثلج. دابا كبيتو على الخليط الاول وغنبدا نخلط بشويه. كيف كتعرفوا كيخصنا نخلطوا بشويه البيض فاش كيكون بحال هكا باش ما كنهرسوش. بقاو معايا. نخدم بيدي. هو اللي كيخفف لينا داك الخليط. كيجي كريمي. المهم ديما كنديروا حركه دائريه بحال هكذا بحال هكذا حتى كيندمجوا مزيان.
فوالا ها نتوما كيفاش كيولي بحال هكا. فوالا صافي ها هو واجد. دابا الخليط ديالي غنحطو في الجنب. دابا غادي نجيبو المول فاش غادي نصاوبو البسكوي. بالنسبه للبسكوي كنغطسوه في باش تشوفوا معايا بحال هكا. غنغطسوه مره واحده كامل وغنطلعوه. ما تخليوهاش بزاف حيت الا خليتوها بزاف كتشرب داك الماء ديال نسكافيه وفاش كتبغيو تقطعوا التيراميسو كتجي ميها بزاف. يعني غير غطسوا طلعوا هكا مره واحده صافي كافيه. وفاش كتبات في الثلاجه مع الكريم وهذا كتشرب داك الكريم وداكشي صافي كيرطاب البسكوي. غنستمر بحال هكا تنكمل الطبقه الاولى. من الاحسن الا عندكم مول مستطيل ولا مربع من الاحسن باش البسكوي كيجي فيه مستف مزيان. نكمل التستيفه ونرجع معكم. فوالا ها هي الطبقه الاولى ديال البسكوي صوبتها. دابا غادي نكب نص ديال الخليط فوق هادشي. نكب النص الا عندكم لي فروي روج فريز ولا فرامبواز ولا تقدروا تستعملوهم حتى هما. تقدروا تستفوا هذا البسكوي مع الجناب بحال هكا في شي مول داير وتصاوبوا به بحال شارلوت كتجي زوينه. فوالا الطبقه الاولى. نسيت ما قلت لكم قبيله غنحتاجو الكاكاو. بالنسبه للكاكاو باش التزيين وحتى المذاق طبعا ماشي غير التزيين. هانتوما غادي ناخذ بحال هكا صفايه ديروا فيها معلقه ديال الكاكاو ورشوه بحال هكذا. اللي ما عندوش بزاف مع المذاق ديال الكاكاو يقدر يديرها غير في الطبقه الفوقانيه ديال اللي كتجي هكا في الواجهه صافي كافيه. ولكن انا كنفضل نديرو في جوج طبقات كيجي زوين حتى المذاق ديال الكاكاو مر كيجي زوين مع في التيراميسو. دابا غادي نزيد الطبقه الثانيه بحال الاول بسكوي نديرو له بحال هكذا ونبداو نصفو. نكمل الطبقه ونرجع معكم. فوالا ها هي الطبقه الثانيه ديال البسكوي صاوبتها. دابا نضيفو داكشي اللي بقى ديال الخليط البيض والماسكاربون. كيف قلت لكم حاولوا ديروها في مول مستطيل ولا مربع باش تعاونكم حتى على التستيفه. حيت هاد البسكوي على كويا كيكون طويل ما صالحش تبقاو تستفوه هكا في مول بحال هذا اوفال. فوالا
المهم هذه الوصفه كلاسيكيه ديال التيراميسو. وكيف قلت لكم لا بغيتو تضيفوا ليها لي فخوي في الوسط كتجي زوينه، كتجي بحال الشكل ديال لا شارلوت. وتقدروا ديروها في مول داير لا بغيتو ديروا الشارلوت وتستفوا البسكوي على كوير هكا واقف. ومن بعد فاش تحيدوها من المول ديروا شي شريط هكا شدوا به كيجي زوين. تقدروا تستعملوها حتى في شي انيفرسير ولا كوم غاتو دانيفرسير. المهم هذا الشيء راه ما غيضيعش. فوالا فوالا ها هي التيراميسو ديالي تقريبا واجده. نفس الشيء اللي درت قبيله غندير بحال هكذا بالكاكاو. كتجي زوينه. دابا غادي ندخلها للثلاجه تبات في الثلاجه من الاحسن باش كتشرب. التيراميسو ديالي واجده. دابا غادي ندخلها للثلاجه كيف قلت لكم تبات في الثلاجه من الاحسن باش البسكوي كيشرب داك الكريم. شفتوا كيفاش كتجي. غطيوها بابي سيلفيريزي بابي اليمونتير غطيوها به باش ما كتكرمش في الثلاجه وما تشربش لكم الروائح اللي في الثلاجه. وبصحه وراحه. كيف قلت لكم كتجي خفيفه ولذيذه ان شاء الله تعجبكم. وشكرا لكم. باي باي، تهلاو فراسكم.